السلام عليكم خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم على خير؟ نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير، اموركم احوالكم صحة جيده. اللهم صل وسلم وبارك على الحبيب المصطفى رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. يا ربي الحبيب يلقاكم هاد la vidéo في صحة جيده. المهم شفتوه في الصباح، صباح النور وصباح الخير، صباح الرزق والتيسير. شفتوه بالعشيه كنقول لكم مساء النور مساء الانوار. الله يعطيكم ما تمنيتو. كل وحده فيكم جات عينيها في هاد la vidéo كنقول لها سيري اختي الله يعطيك داكشي اللي في خاطرك. ودائما نصيحة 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 مني، كوني انتي، ما تكونيش انا وما تكونيش وحده اخرى. ما يبقاش فيك الحال من وحده اخرى، راه الكمال لله. كاينين شي حويجات عندي وما عندكش، شي حويجات عندك وما عنديش انايا. هذا هو قانون الحياة البنات. ولكن من هادشي كله كنقول لك نوضي خدمي على راسك اختي ودمري. هذا البنات نهار الحد البارح بغيت ن partager معكم نهار الحد كيفاش كيدوز. نط اخواتاتي، نط بكري مع 6 الصباح، واه تنكذب عليكم راه ما نط حتى ل 11 الصباح. المهم سمحوا لي نشوف هاد الفلوسه هادي اش بغات. نط حتى ل 11 ديال النهار البنات. نهار الحد كنصبح ناعسه شي شويه، راكم عارفين ولدي ولا راجلي كيكونوا ما خدامينش وخلاص. يعني كناخذ راحتي، واخا نفيق كنبقى شاده التليفون بعض المرات. كل مرة ومعاش كنفيق، مرة ل 12، مرة لواحد، مرة لوحده، كل مرة ومعايا على حساب ال programme ديال نهاري اشنو عندي فيه. ياكم اخواتاتي. المهم ما علينا، فقت هاد الصباح، فقت راشقه ليا ولا نقول اجي زينب اشنو اجي نديرو فطير بالعقل، يعني ماشي غير الخبز ولا نسخن ولا بغيت ندير شي حاجة ناكلها سخونه. ايوا وانا نوض درت هذه البنات غير حريشه ديال الفينو ماشي ديال السميده. درت هكذا حريشه دغيا دغيا. هنايا راه كنت فايقه غير انا وعمران واميره فايقين كاملين. قولي لي شكون خليتي؟ فايقين كاملين. بنيتي حدايا في ال relax وولدي عطيتو التلفازه مشى تيتفرج اليوم الحد، كنخليه يدير داكشي اللي بغا وصافي. درت هاد اللعيبة هادي، هاد اشنو سميتها، الحريشه. ناري راه متلفني ولدي مع هاد الكحبه وحق الله. المهم رديتها طيبة البنات، احلى لا ولدي. وانا ندوز قلت بما انه غدا الاثنين، الله اكبر، لا اله الا الله. المهم بما انه غدا الاثنين ان شاء الله، وراكم عارفين يعني كتبدا عاوتاني السيمانات، تتبدا الخدمه. عندي واحد الروتين انني كنفيق الصباح بكري، وخصني نوجد الماكلة د ولدي، راجلي كيخدم. المهم ما كيقدنيش الوقت. قلت اجي نخلط كيكة هكذا لنهار الاثنين ساعة وليت البنات غادي نحطها حتى في الفطور. هنايا خلطت كيكة هكذا غير بالماندارين، كانوا عندي واحد ثلاثة د الماندارينات وصافي. قلت اجي ندير كيكة عادية جدا، كيكة عاديه. المهم من هادشي هو انني نط راشقه ليا ودرت داكشي اللي رشقات ليا عليه. هذا هو المهم البنات. وشوفوا منين تسالي الحاجة دوزي غسلي ماعنها، ما تخليش داكشي يتكركر عليك، ما تخليش داكشي يتجمع عليك. ونصيحة مني البنات، دائما خلي كوزينتكم بيتوها تتشعل، بيتو الكوزينة ما تخليوش الماعن. والله انا راه فاش ولدت صراحة كنت مولفه، وراه الناس اللي كيجيو عندي كيعرفوا هادشي، ما كنخليش كوزينه يباتوا فيها الماعن واخا يكون اللي كان شي، واخا تكون عندي العراضه. بنادم يمشي من عندي حتى الوحدة الليل تنوض نغسل الماعن ونجمع كوزينتي ونشطب شي، واخا ما نلحقش نجف المهم كنشطب باش من الصباح كيبان ليا شنو تندير. ولكن فاش ولدت اميره كنت صراحة الله كنتغلب وكنعيا مع السهير وهذا. والله البنات الا كنت كنتغلب كنت كنبيت الماعن ديال العشاء حتى تيصبحوا الصباح. عرفتي كنت كنصبح بواحد الطاقة خايبه، بواحد الروينه. يعني انت اصلا ما كتصبحيش على روينه ديال داك النهار، كتخلي ليه الروينه ديال النهار اللي قبل منه. فهمتوني شنو بغيت نقول لكم؟ وراكم عارفين ما كتعرفوا الوقت شنو تجيب، الله يحفظ، يجي ضياف على غفلة، يجي شي يموت، الله اعلم الله اعلم، يمرض شي واحد، يطيح شي واحد، كتبقاي انت ما حيلتك هكا ما حيلتك للروينه. فدائما ما تخليش الروينه تجمع عليك، تكون قليله كتغلبي فيها، ولكن اذا كانت كثيرة راه كتغلبك وراه كتاكلك في صحتك. صحيحتك هي الاولى، راه كنقولها وكنعاودها. نتهلاو في صحتنا ونديروا على قدرنا، يعني على قدر جهدي. اليوم ندير شوية وغدا ندير شوية ونكون انا ما نكونش شي واحد اخر. صافي البنات، هنايا راه كنت ما بقيتش زورو، كنت تضحكي ما بقيتش زورو البنات. هنايا كنت ربة بيت بحالي بحالكم، يعني نضت وجدت فطيري على خاطر خاطري وصافي. زرافة عمران وسكين يا خوتي، ناري الكحبه هلكاتو ليا والله، ما خليت pédiatre ما خليت والو. دابا واحد جارتي صيفطاتني عند واحد الطبيب، دابا نمشي عنده ان شاء الله ونشوف الا لقيت عليه زعما راحتي، والله تنصيفط زعما ن partager ه معكم هنايا، علاش لا، الله يسخر الامور. المهم هنايا درت الكويكه ديالي، خشيتها حتى هي في الفران البنات وجلست كنفطر. والمشكلة هو انني ودرت هادشي وبغيت زعما نجلسو نفطروا مجموعين، ولكن للاسف عمران قال لي لا مامايا انايا ما بغيتش. ما بغيتش نفطر. راجلي خلاص اليوم الحد كينوض معطل، يعني يا اما الا بغيت نفطر معاه خصني نوض حتى انايا معطله، وانايا كان عندي بزاف ما ندير وكنرضع، خصني نفطر. جلست فطرت بوحديتي وهما فطروا بوحديتهم. شفتوا ظلم هذا في حقي. المهم ما علينا، المهم هو انني درت داكشي اللي انا بغيت. شتي فاش كديري البنات داكشي اللي بغيتي، والله القسم حتى كتكوني مرتاحة. المهم هنا ديك الكراده انايا راه تحرقت ليا، ولكن ما فيا ما يجبد ديك الاخرى، قضيت باش ما كاين. والمهم بارطاجيت معكم، ماشي المهم شنو حطيت ولا فاش حطيت، المهم هو تاخذوا دائما البنات داك le sens positif، هذا هو المهم. حيت شحال من وحده كتبقى ترد البال لشي حويجات اللي ماشي مهمين، ولكن خذي من الفيديو غير داكشي اللي غادي ينفعك. صافي هنايا رديت الطويجين ديالي، سديت عليه خليته يطيب، واجي نبارطاجي معكم واحد الحاجة. السلام عليكم البنات، بارطاجي معاكم هذا، خديت هذا le filtre هذا ديال الماء هكا على حسب الناس اللي عندهم وليدات، ماشي تا راسك، راكم عارفين بلي الماء كيكون فيه بزاف ديال les bactéries هذا ديال الروبيني. المهم انا غادي نسيي، راه خديتها شحال هادي، انا قلبت هادشي وزعما باش غير نجربها بوحديتي، راه والله ما عرفت. المهم هادو البنات راه انايا كنبيعهم، ولكن ما ماسياهمش، ما عرفتش كيفاش كيركب هادشي. انا غادي نشوف دابا الا عرفت نركبها لراسي، sinon نشوف مع مول الدار. المهم ها كيفاش هادشي هنايا، هاد التخربيق هذا ديالهم بغيت نجربها على حساب، عرفتي كل مرة خصك تاخدي داك البيدو 5 لتر ولا القريعات صغيورين على حساب ولدي. دابا اميره تاهي بسلامتها، صافي une fois تكمل 6 mois خصني نبدا نعطيها الماء، نبدا نعطيها عاود تاكل. ايوا قلت هذا نجربها، هادشي اللي كيجي معاه وهو ما فيهش les couleurs، زعما صراحة كنت باغا البيض ولا ال gris، ولكن ما كاينش، كاين فيه هاد la couleur هادي، كان فيه حتى الزرق. ولكن المهم كتركبيه وكتولي الا بغيتي تغسلي الماعن كتغسلي بهذا، ولا بغيتي الماء filtré راه كيخرج لك من هنا. انا حتى نجربها ان شاء الله، نبارطاجي معكم في الكوزينة. صافي ما عرفتش والله ما عرفتش واش غادي يصدق ولا لا، وعاد باش الثمن ديالو زعما raisonnable الا كان par rapport l'effet ديالو، الا كان بصح راه زوين. حيت انا البنات راه ما يمكن لياش نعرف كاع كلشي، ما يمكن لياش زعما كلشي نشكرو لكم ولا نقول لكم خايب ولا زوين. حتى انا راه كنجرب بعض المرات، راه كنجرب بحالي بحالكم، كاينه حاجة كتصدق ليا، كاينه حاجة ما كتصدقش. بحالكم حتى نتوما بعض المرات كتاخذوا الحاجة كتقولي لي هذه راه صدقات، هذه راه ما صدقاتش وهي غاده. المهم انا غنجربو نمشي نشوف اميره راها كتبكي، كاينه حدا باباها ولكن راها كتغوت، انا نمشي نشوفها وديك الساعة نجرب. دابا جيت غادي نخرج وبغيت نبارطاجي معكم اللبسه اللي خديت لاميره. شوفوا البنات شحال فن هادشي، ويا البنات شحال غاليين حوايج الدراري صغار، ولكن تسمعوا راه كتغني. المهم تيبانو كبارين، هما راه صغيورين. هادي راها 9 شهور، خديت ليها زايد حيت بنتي دابا 6 شهور ما شاء الله، خديت ليها 9 mois يمكن، والله ما عرفت، 9 mois هاهي هي اللي خديت ليها. شوفوا شحال فنه، غزاله غزاله غزاله. انا لبستها ليها دابا ونبارطاجي معكم واحد شي لعيبات. هي راه تتبكي، بلاتي بغيت نبارطاجي معكم هاد le coffret هذا البنات، خديتو ديال Catrice. هادو البنات راه انا كنبيعهم وما كنحرمش راسي، راه كنقولها لكم دائما. انا ما المهم حتى انا كنستافد من les soldes، حتى انا كنبغي ناخذ. المهم فيهم هاد الباليطه هادو la marque Catrice، كاينه هاد الباليطه هادي، شوفي يا ربي تبغي تحل ليا، صافي تحلات. شوفوا غزاله صراحة. كاينه هادي فيها ال highlight، فيها ماسكارا، فيها rouge à lèvres. نوريكم la couleur ما باش يتحل، دابا نوري لكم. فيها هاد ال palette الاخرى هذه البنات راه باقا جديدة، يلاه يلاه البنات. المهم ان شاء الله شي نهار نوريكم حتى انا شنو خديت من راسي، ما تنحرمش راسي البنات. المهم انا نمشي نبدل الاميرة بعدا تسكت ونوريكم انا شنو ان شاء الله غادي نخرج نوريكم شنو غادي نلبس. خديت واحد اللبسه بارطاجيها معاكم وصافي، هذا ما كان. شوفوا البنات بغيت نبارطاجي معكم حتى هادي. المهم انا دابا راه هزيت اميره باش سكتات، بغيت نبارطاجي معكم حتى هاد اللعيبة هادي، حيت انا كنت كنقلب بزاف على شي سميطه اللي هاك راكم عارفين نور الولادة وهذا، وكنت خايفة. وهادي اللي خديتها البنات انا عجبتني بزاف بزاف، حيت فيها بصح بزاف ديال الحويجات، يعني الظهر من ناحية الظهر كتهز هكذا، يعني كتجمع لك الكريشه، كتهز هكا الصدر، زعما الصراحة الله زوينة. ها نتوما شوفوا، surtout البنات اللي زعما زايدين عليا، اما انا يعني خديت la taille صغيرة، la taille هي la taille M يمكن، هي la taille الصغيرة. خديتها يعني انا راه تنسد في الاخرانية وكتسد ليا بكل سهوله. انا نوريكم كيفاش كتجي، ولكن كنحس بها بحال كتجمع وكتجمعني يعني. المهم سمحوا لي التصوير على قد الحال حيت هزه بنتي كيف ما قلت لكم راه تتجمع، زعما la qualité ديال انها كتجمع. وصبنتها وعاودت، ما بغيتش نبارطاجيها معكم حتى نصبن ونعاود. غزاله صدقات ليا فنه. هادو البنات راه حتى هما انا كنجيبهم، ماشي كنشكرهم لكم حيت راه شحال من حاجة كنجيبها وما كتصدقش، فهمتوني؟ يعني راه هكا وهكا. المهم هذه البنات صدقات زوينه، انا نوريكم ديالي، خديتها في ال noir. ها نتوما هذا راه ما كيبانش هكا، راه مايو ياك. شوفوا هنايا، ها نتوما من هنايا الصدير، وكتجي هاد اللعيبة هنايا بعدا راه فيها هادو واقفين هاد اللعيبات هنايا، فماشي مهم. ها نتوما ماشي قاصحة بزاف، ولكن فيها واحد اللعيبات هكذا واقفين، وكتجي بها. ها نتوما شفتوها فيها 3 niveaux. انا راه من نهار خديتها يعني كنسدها هكذا كتسد ليا مخيره، كتسد ليا ماشي ما كتسدش ليا، ولكن كتجمعني، كنحس بها كتجمعني. لو كان تمنيت لو كانت زعما كانت la taille S كانت غادي تجمعني اكثر، وكانت هي اللي غادي نخدم بها يعني باش ندير sport ولا هذا. هذه تقول جات قدي، ولكن كنحس بها كتجمعني vraiment زوينة البنات. بحال هكا اللي كتلبس la taille XL، L، double XL، 3 XL، يمكن فيهم حتى 3 XL. وعاد باش من جهة الصدر والله البنات الا كتنفع قسما بالله. ها نتوما شوفوا كيفاش راه فيها لاستيك كتجبد. عجباتني انا يعني فاش كتلبسي شي حاجة كتجمعك، راكم عارفين مع الرضاعة وهذا. المهم كتجمع، عجباتني بزاف زوينه، قلت نبارطاجيها معكم وصافي، هذا ما كان. اما انا البنات هاد اللبسه هذه يلا خديتها، خديت فيها هنايا الصديفات هكذا على حساب الرضاعه. عجباتني هذه البنات، خديتها انايا راه حتى هما تنجيبهم. المهم هادشي راه كامل بارطاجيتو مع البنات في الانستغرام بالنسبة للبيستي ياك. انا دابا نلبسها ونبارطاجي معكم هكا شي فوطو تشوفوها كيفاش جات عليا. السريويل هكا عريرض، ها نتوما، وراه la fabrication ديال بلادنا يا اختي. فينا هي؟ هانتي made in Morocco. ايوا صافي هادشي اللي كاين. المهم انا نمشي نوجد بنيتي ولبس حويجاتي عمران وخلاص راه لبستو دابا نصور لكم وصافي، هذا ما كان. نوريكم واحد السبرديله خديتها لولدي غزيوله. المهم دابا نوريكم اللبسه كاملة د عمران. عيو ها انا البنات، وقولوا لي البنات كي جا عليا الاحمر الله يحفظكم. ناري هنايا عشرة لابسه تحت منه واحد تريكوت ديال الخيط ديال صوفا، اش من الخيط تحت من هادي. وهادي البنات راها standard، راه تلبس حتى ال XL. المهم هنايا لبست الاحمر، هزيت الجيلي زعما ساعة ما لبستوش كان سخون الحال وصافي خرجنا. هنايا بغيت نقول لكم غير واحد ال message البنات، message صغيور هكذا. تبارك الله كاينين البنات اللي الحمد لله الحمد لله ربي جعلني سبب في طريقهم باش انهم بداو يعني بداو الخدمة ديالهم، كل وحده وشنو تدير، ماشي بالضرورة دير بحالي. وهنايا كاينين بنات اللي كيدخلوا كيقولوا لي زينب بغينا نديروا داكشي اللي كديري انت. راه ما يمكنش البنات، راه ما يمكنش، راه خاصك تكوني انت ما تكونيش انا. وراه ما يمكنليش انا نجي ونقول لك شوفي باش نكون مزيانه في عيني يكون عجبك وداكشي، نجي نقول لك ها انت هاكي ها مع من تنتعامل ها كيفاش كنجيب انا. البنات راه طحت ونط، انا ما تقلقوش عليا، انا راه كليت العصا حتى انا، وراه داكشي اللي كنعطيكم دابا والله ما لقيت اللي يعطيه ليا، والله ما لقيت اللي يعطيه ليا. واحد الوقت كنت كنبغي غير اللي ينصحني، ما يورينيش، غير اللي ينصحني، غير اللي يشجعني، غير بالهضره. ودابا انا راه عطيتكم كلشي، حتى من les fournisseurs اللي كنتعامل معاهم قسما بالله البنات شحال من وحده يعني ولات كتمشي كتقضى من تماك لعائلتها ولهذا، يعني ب cliente ديالي كانت كتقضى عليا ومشات منين حطيت انا les fournisseurs ولات كت كت ماشي يعني ما دايرهاش تجارة لا، غير باش تاخذ ناقص كتمشي كتاخذ من عندهم. وكنقول الله يسخر الامور، راه الارزاق بيد الله. انا ما كنسد الرزق على حتى شي واحد، ربي اللي كيصيفط الرزق ليا وليكم والجميع. ولكن هنايا كنقول لك راه ما تسنيني لا انا لا وحده اخرى نعطيوك. بعض المرات والله القسم غير كنكون مشغولة وكتدخل وحده كتقول يا زينب هكا ما تنجاوبهاش، ولا تتقول لي وباز والله الا باز داكشي تتبغيوه غير لراسكم. لا راه الا بغيت نعطيك بخاطري، ما بغيتش نعطيك راه بخاطري، راه حتى حاجة البنات ما بالسيف. والحمد لله كنقولها وكنعاود والله القسم، وان شاء الله يجيبها الوقت، وان شاء الله الا قسم الله ثاني نهار 8 مارس نشارك معكم عاوتاني البنات اللي بداو معايا وتبارك الله شقوا طريقهم ووصلوا. علاش؟ حيت بغاو، كاينه الارادة والعزيمة. انايا عطيتهم غير راس الخيط وهما جروا البكرة هذا الخيط وهما وصلوا داكشي اللي بغاو. واللي ما بغاش راه كيدير العراقيل وكيبقى كيقول انا ما عرفتش، انا خصني هادي، لا تنشوف هادي تنجرب هادي. شوفوا راه منين كتجيني فكرة لراسي وصافي كنقررها كنوض نتوكل على الله. ما كنتوكل على حتى شي حد اخر، كنوض كنتوكل على الله وشوية بشويه. راه انا يا البنات 5 سنين وانا في ال domaine، هاد العام عاد درت carte visite. راه 5 سنين وانا في ال domaine، عاد باش درت هاد اللوغو ديالي. درت اللوغو الاول وما صدقش، اللوغو الثاني وما صدقش، اللوغو الثالث وما صدقش، وتنبدل، وتا دابا نقدر نعاود نبدل من بعد، فهمتوني؟ يعني انا عندي واحد الحلم، هاني تنجرب، مرة تنصيب، مرة تنخطا، مرة تنفشل، يعني تنطيح ونوض. والمهم من ورا ما خرجت البنات جيت للدار، دخلت، كانوا عندي هاد الكوليات خاصني ضروري باش نليفريهم الاثنين الصباح. جمعتهم هكذا معاكم وبغيت نوريكم غير طريقه الخدمه. يعني راه واخا كنخرج، واخا ضايع يعني الخدمه، راه تليفوني كنبقى متابعه معاه، وخدمتي كنبغيها صراحة الله من خاطر خاطري. ولكن اللي لقيت دار ليا مشكل، وتنتمنى الا كنتو كتبغيوني بصح البنات غادي تحسوا بيا والله. داك ال partage وهذاك دار ليا غير المشاكل، وليت كنتسمى ما مزياناش. كاينه واحد السيدة واحد النهار تتصوني عليا، imaginez نهار الحد ولدي مريض وبنتي عاتي وما معايا حتى شي حد، وكانت بنتي مريضه وهي تتصوني كيف ما قلت لكم البنات، والسيدة تتصوني عليا. هنايا عاودت الفيديو من جديد، درت له duplique في المونتاج غير باش نكمل لكم الهضره. عاتي تتصوني عليا، والله ما نكذب عليكم بقى فيا الحال، وفتري كتقول لي انا محتاجه وانا هذا، انت ما مزياناش وماشي هكذا تتباني في اليوتيوب. البنات راه حتى انا انسانه، حتى انا بشر بحالي بحالكم، حتى انا عندي الحياة الشخصية ديالي، حتى انا عندي الحياة الخاصه. فراه منين غنبغي نبارطاجي نبغي انا نبارطاجيها، منين تدخلي عندي تقولي الله يجازيك بخير، داكشي اللي انا قدرت نعطيه لك راه غادي نعطيه لك، ما تكلفونيش اكثر من طاقتي، الله يسهل عليكم. هادشي اللي كاين، هادشي اللي غنقول لكم. وراه شحال من وحده كتدخل عندي ما كتبيع ما كتشري، والله يا البنات الا بعض المرات الا كتبقى كتدعي. كاينين جوج بنات بعدا، كاين واحد السيدة من مراكش وكاين واحد السيدة من اكادير، والله ما نكذب عليكم عرفتي كيدخلوا كيبقاو غير كيدعيو معايا، ما كيبيعوا ما كيشريو ما حتى شي حاجه، وكنحس بهم vraiment كيبغيوني من خاطرهم، يعني بلا مصالح. فالله يسهل عليكم، انا ربي شاهد عليا، كنحسبكم خواتاتي، كنحسبكم عائلتي الثانيه، كنعطيكم داكشي اللي انا كنعرف، ومع ذلك تنتسمى انني كنخبي. وانا هذا داكشي باش صافي هذاك الشيء ديال الخدمه، يعني غادي نبقى نعطيكم des astuces اللي زعما تشقوا بها طريقكم. انا راه ديما تنقول لكم البنات، انا راه ما قريتش هذا الشيء، وانا هذا الشيء راه غير عن حب، يعني هواية وصافي، هذا ما كان. الله يسهل على الجميع، وراه داكشي اللي بغيتي غادي توصليه، انت اللي كتسمعيني اي حاجة بغيتيها غتوصلي لها، الله يسهل عليك.